لكم. لسه ما رحنا امي. ليه؟ خلص خلص مرت عمي، هلا في موضوع خاص بدنا نحكي فيه بعدين. موضوع خاص، كأنه بيعرف يحكي بموضوع عام، قال يعني. بتعرفي من وين بتعرفي؟ ما بعرفه، أول مرة بحياتي بشوفه. لكن ليش ابتسم لك طالما ما بتعرفي؟ ابتسم لي يوسف وكف يعني؟ يعني هيك ابتسم لك بدون سبب، لو ما بتعرفيه ما ابتسم لك. يمكن لأنه دعس لي على رجلي حب يعتذر. لو ما بتعرفيه ما كان دعس لك على رجلك. اوه علينا شفيق، السرفيس ضيق والرجال دعس لي على رجلي بالغلط، بنعدمه يعني؟ لو ما بتعرفيه كان راح فات قعد بالصدر، ما كان قعد مقابلك وش لوش. لا حول ولا قوة إلا بالله، لك ما شفته نزل بعد موقفين، لو كان بده يقعد بالصدر كان بده يكركب السرفيس كله بالنزلة. دبري له حجج لقلك، لأنه أهبل أنا على العافية ما بفهم هالحركات. حركات شو؟ يكون بعلمك أنا ما بينضحك علي، أنا ظهري خشن بخرمش. يا حبيبي يا حبيبي، هذا بس قلت لك إنه دعس لي على رجلي وجنيت، كيف ما أحكي لك القصة كلها؟ ليش شو عمل؟ احكي لي شو عمل؟ شو بده يعمل يعني بالسرفيس؟ بعدين أنت كنت قاعد جنبي شفيق. لك شو هي بقية القصة؟ وهو نازل علقت بكلة شعري بكستك ساعته. البكلة علقت بالكستك؟ وشو جاب البكلة للكستك؟ ولا عطيتي اياها ذكرى؟ لك ذكرى شو؟ شو جنيت يا شفيق؟ اكذبي اكذبي لقلك، اكذبي واخرطي. بس بسيطة يا غادة، ما بكون أنا شفيق ما خليتك تندمي وكشفتك على حقيقتك. شفيق لا تجن، إذا حدا سمعك بيضحك عليك، بعدين لا تخترع قصص وتصدقها، أنت بتعرفني منيح. لا تبيعيني من هذا الكلام المعسول. أساسا ما في مرة على وش الأرض بتكشف حقيقتها، كلكم مثل بعض، حيايا من تحت تبن. وهذا هاني شو عامل؟ جانين صارت معه نفس الكريزة تماما مثل لما تجوزت مناول. كمان اللي عم يصير معه مو قليل، هلا كل ما حط عينه على وحده بيجي هذا المقوص عفيف بخلصه اياها. يا اخي بيني وبينك الدنيا اسمه نصيب، بعدين هاني مو صيدي. هو ما له شخصية قدام النسوان. المرأة إذا ما كان الرجال حنشل من الحناشل ما بتحب تعيش معه، لك لازم يطبعها. طبعا، والا بيفلت الزنبلك تبعها. هلا ام هاني كل يوم انا بعشيها ببهدلي مشان ما تتمرد. وبوران هيك مرة شخصيته قوية، بس أنا قطعت راس القط من ليلة العرس وحطيت النقاط على الحروف حتى صارت لك بإيدي مثل العجينة. هلا ما بلتفت عليها هيك إلا بتفهم علي. أهلين. لكن لازم الواحد يفهم على مرته على الطاير، العلاقة لازم تكون قائمة على الحب المتبادل والتفاهم. لكن وإلا بعدين الحياة ما بتنطق. عن شو عم تحكوا كنتوا؟ احكوا لي عن شو؟ عم ياخذ رأيي بالعلاقة الزوجية. لا بوران لا، عم نحكي على هذا المسكين هاني، كل ما زبط وحدي بيجي عفيف بخلصوا اياها. من حيوانتهم. ايه بس الرجال لازم يعبي مركزه، ما بصير يكون خرو. انا يدفعوا لي ذهب الارض يقولوا لي تتجوزي مايك تايسون، بقول لهم لا، بدي واحد مثل خاتم بايدي، شو ما قال له يقول لي حاضر ويزق اغراض. مشان هيك ندمانه لاني تجوزتيني، انا ما بتنطبق علي هالمواصفات. لا لا ندمانه ولا شيء، بالعكس مبسوطة كثير، ما في وحده بالمعموره مبسوطة اكثر مني، وما في وحده بتلاقي رجال مثل حكايتك. سويت له قهوة؟ لا ما سويت قهوة. قام ساوي. لك الله يسعد عمري ويريحني منك ويخلصني للبيت. لك لك شفت انا ما بقتنع ولا ما. بجوز كان بده يجي لهون وغير رأيه. لا لا بده يجي لهون لا غير رأيه، بس عمل لها حجة مشان يشوف حبيبة القلب. لا لا أبي مو من هالنوعيات. طيب شو عرفك إنه مو من هالنوعيات؟ لك وينك أنا بقص رقبتي إذا ما كان حاطط عينه عليها. كل بيسمعك بقول إنه أبي نسونجي. ومين قال لك إنه ما له نسونجي دخلك؟ بعرفه بعرفه، طول عمري عايشة أنا وياه. ها ما بتعرفي شيء حصرتي، كل الرجال ما لهم أمان، كلهم عايشين بالكذب والخداع والنفاق. ما سمعتي المثل يلي بيقول يا مأمنة بالرجال مثل المي بالغربال؟ أبي طول عمره رضيان باسمته، بحياته ولا مرة عينه زاغت. لك مو هيك، بيكون غار من المنحوس عفيف، يخرب بيته مثل مكنسة الكهرباء، مو مخلي زبالة لحدا. يلا شو قصدك يعني؟ على شو عم ترمي نحن زبالة؟ زبالة ونص، ليش في وحدة بترضى تعيش مع ثلاث ضراير حبيبتي؟ ها؟ أحسن ما أعيش مع هاني. هاني؟ عم تعيبي على هاني؟ العين تسف هيك، ايه ايده لوشكم مراية. ايده لوشنا مراية؟ لا حبيبتي، الوحدة فينا بتسوى لحية اللي خلفوه. وليه؟ عم تقلي لي وليه؟ والله لعله لعبة. روحي تضربي أنت وأبوكي، شوفي إذا أبوك بيدوس هالبيت لأكسر له رجله وحمله إياها، أنا بورجيكي. ورجيني. شفتي؟ مشان تشوفي بعينك. خاطرك بوران. ما قلت لك حاطط عينه؟ لك مين في بهالبيت بنحط عينه عليه؟ امشي تعال قدامي، امشي تعال. هلا شو بيك؟ ليش هيك جارورتيني وعم تشديني؟ وينك؟ إذا ثاني مرة بتحط إجرك بهالبيت لأكسر لك إياها وحملك إياها. يا حبيبي بدك تمنعيني زور بنتي كمان؟ ليش شو أنت عم تزور بنتك؟ إيه على عيونك معشش عند بوران مثل القط اللي قدامه اللحمة. لك لا لك يا أمها، شو دخل بوران؟ كنت عند أبو طمزي، بعدين بوران مرته. وينك؟ لو ما كنت بتحكي بنومك كنت صدقتك، بس امشي قدامي. ما في مساء الخير؟ ما في خير، شو في كمان؟ لحتى اكشفك على حقيقتك، اليوم ضليتني كل النهار رايح جاي بالسرفيس. شو يعني؟ ما عم بفهم عليك، أنا شو دخلني بالسرفيس؟ قعدت نفس المحل اللي أنت قعدتي فيه، 100 واحد طلع قعد مقابلي ونزل، ولا واحد منهم دعس لي على رجلي. طيب ليش أنا دعست لي على رجلي؟ لو ما عطيتني ضوء أخضر ما كان دعس لك على رجلك. حيايا. معها حق تسكر الباب لما ما بيكون في رجال بالبيت. زهراء، زهراء، معها حق تدقره من جوا، بركي حدا معه نسخة. بعدين شلون بدها تعرفني بهالعتمة؟ زهور، زهورة، زهرة، أرنبيطي، زهرة، يا زهرة، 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 زهرة. لا شو بدك؟ مساء الخير. قصدك صباح الخير. صباح الخير، افتحي لي الباب. ما في محلات، سكرنا. شو ما في محلات؟ ليش ابوك اللي بقوص كلاب نايم عندي؟ ليش انت ساكن هون؟ لا انا ساكن هون، شو هالحكي اللي عم تحكي؟ انا وياك ساكنين هون، انت مرتي. هذا اوتيل مو بيت. والله اوتيل؟ امتى؟ امتى سويتوه اوتيل؟ من لما صار لنا النوم وبس. زهرة، زهرة لا تنزعي لي مزاجي، ها مروق ربحان اليوم 3 مرتيات تحت. 3 مرتيات؟ خليهم للخمسة لبين ما يطلع الضوء. زهرة أنا عرفان أنتم إنك أنت زعلانة لأنه ما أخذتك معي، بس صدقيني كنا سهرانين عند عزابي، السهرة ما فيها نسوان. ثاني مرة إذا بتتأخر ما رح فوتك على الغرفة، تعال هون هي آخر مرة. مرتي، تعي عدي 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 لأحكي لك القصة وسليكي عدي. حملت لك إياهم 10 ختاير من أصل 12 ختيار. تضرب أنت وياهم. لكن بدي أعقدهم، بدي أحرمهم يمسكوا شدة بحياتهم. هلا أنت إمتى رح تبطلي شغلة الشدة هي؟ لولا الشدة كانت طقت روحنا، يعني شو بدنا نشتغل دغلة؟ عندكم نسوان وبيوت. المهم أنا عم بجي على البيت، على البيت عم بجي، العب بالشدة أحسن ولا أعمل لك مثل عفيف؟ ليش عفيف شو عم يعمل؟ عم يلعب بالنسوان بدل ما يلعب بالشدة. شوف بدي لا تعزف لي على الوتر، أنا مو مثل نسوان عفيف، بس إذا بتفكر بهالموضوع بتعرف شو بيصير فيك. أيوه. شو بيصير؟ شو بيصير؟ شو بيصير؟ بحط رجلي بظهرك وبعمل لك دفشة. دفشة؟ ايه. يعني مو سائلة عني؟ لا سائلة، بس إذا أنت مو سائل أنا ما بسأل، أنا ماني جارية عندك. لا مو قصة جارية ولا غير جارية، بس نحن هيك إنها كلمة تنقال، ضربنا متى؟ اي مثل بيهوي. بعرف، بعرف إنه بيهوي، بس يعني بتضل الشدة أحسن من الرزالة. ولعب الشدة كمان رزالة، بدل ما تلعب شدة ليش ما بتاخذني على شي مطعم أو بنقعد لنا بشي محل أنا وياك؟ يا حبيبتي يا حبيبتي وين بدنا نقعد؟ إذا أرخص مطعم بالبلد هو النادي العمالي، وبس تصير الساعة 9 وما تطلبي عشاء بصيروا الجراثيم يتمزوروكي كأنه قاتلتي لهم قتيل. ما بدي عشاء أنا، ما بدي آكل، خلص ما بدي آكل، صباح الخير، ما بدي عشاء. نامي نامي صباح الخير، نامي نامي. يا حظي من مرتي. حيايا حيايا كلكم حيايا. بسم الله الرحمن الرحيم، شو بك شفيق؟ اعملي حالك ما بتعرفي. شو بيعرفني لك شو صار؟ شفتك بعيني، ما حدا قال لي. حبيبي طبعا بدك تشوفني، مو انا نايمة قدامك. غشمي حالك لقلك، غشمي حالك. وين المحرمة؟ انو محرمة؟ يلي اعطاك اياها، طلعيها من عندك. قلت لك ما بعرفه. يعني عم تخافي عليه، بدك اياه ما ينكشف قدامي ما. حبيبي انا عندي رجال ما ببدله بذهب الدنيا كلها، بيسوى كل رجال العالم. مين هو؟ مين هو؟ قولي لي مين مين؟ انت. انا؟ يعني ما بتعرفي؟ شفيق شيل هالوسواس من راسك الله يخليك وخليني نام. طيب الصباح رباح حيايا.